عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة بيت العيلة مع جنى وام عبد الله. عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة كويسة. النهارده يا جماعة جايبه لكم لانجيري أسعار جملة الجملة بتبدأ من 45 جنيه. مكان ما شاء الله تبارك الرحمن بيبيع أسعار حلوة قوي قوي، يعني ما شاء الله ب 45 و50 و75، وعنده برضو الحاجات السوبر لوكس، يعني عنده ده وعنده ده. هنصور معاه دلوقتي. ازيك؟ عامل إيه؟ أخبارك؟ عامل إيه يا معتز؟ كله تمام يا باشا. إيه الأخبار يا باشا؟ كله بخير. إيه الجمال ده؟ ده 45. 45 ما شاء الله. كاش يا جماعه ب 45. اهو القطعه اهي. اه الصوره بتاعته. تمام. نقول بس الاول احنا فين يا معتز؟ مكتب فوزي مصطفى في عماره بزرعه. مكتب ايه؟ فوزي مصطفى. مكتب فوزي مصطفى في عماره بزرعه، الدور الثالث. الدور الثالث قدام جراج الاتوبيس على طول. قدام جراج الاتوبيس يا جماعه. عنده هنا كل اللي قدامكم ده كله ب 45 جنيه القطعه، صح كده؟ بص اه كده الكروته اهي. يعني نفتح لنا بقى كده كام قطعه. الله يبارك لك. ما تنسوش تصلوا على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بصوا يا جماعه، ده الضهر بتاعه بيبقى حلين كده. ده ب 45 جنيه بس يا جماعه. ده زبده. ده زبده. تمام. طبعا في لينك التليجرام هتلاقوا الاسعار وكل حاجه زي كده يا جماعه. برضو الجيب برضو 45. ده برضو ب 45. ده الطب اهو. حلو قوي. تمام. ده برضو ب 45. تمام. ده ب 45 جنيه يا جماعه. تمام. عايزين نشوف التايجر ده برضو. ده برضو 45. ده ب 45. تمام. حلو قوي ده. على فكره تحفه على فكره والله يا معتز. الله حلو قوي. ده ب 45 برضو. ده ب 45 ما شاء الله. تمام. هذا تايجر زي كده. ما شاء الله. ده برضو ب 45 ما شاء الله. حلو قوي. ده برضو تايجر طويل. برضو ب 45. خلاص سيب. برضو الطويل ب 45 زي القصير كده ب 45. تمام. ما شاء الله. طيب احنا ده كل يا جماعه اللي في الشنط اللي قدامكم ده كل دي موديلات ب 45. اكتر من كام موديل قلت لي؟ اكتر من 2000 موديل. طب والموديل ده؟ ده الشورت برضه 45. ده ب 45؟ بتتكلم جد؟ والله. طب حلو. الله يبارك لك يا شيخ. الشورت اهو. ده برضو ب 45 يا جماعه. ما شاء الله. ما شاء الله. خمس زبده. ده ايه؟ الخامه ديت اسمها زبده. خامه زبده. حلو قوي. ده برضو يا جماعه ب 45 جنيه. طب انت قلت لي يا معتز ان كل اللي في الشنط دي ب 45. طب اللي على الستاندات؟ لا ديت حاجات اعلى شويه، تبدا من 80 لحد 400. حلو برضو. حلو برضو ب 80. مش غالي قوي. حلو برضو. يعني ده مثلا دي عامله كام؟ الجنب ده اعلى شويه. ده ب 215. ده ب 215. طب فين الجنب ابو 80؟ 80 اكتريت الجنب اللي هناك. طيب ممكن نطلع منه حاجه وبرضه هنرجع لابو 215 وهنطلع منه حاجه برضه عشان نبقى ورينا ورضينا كل الاذواق يا جماعه. يعني عايز تقنعني ان القطعتين دي ب 80؟ ده 80. تمام. 80. وده برضه ده انا شايفه ده بيج سايز صح؟ 80. 80. تمام. 80. تمام. 80. اللي جنبه 105. بعد كده 130. 105 130. وده ده ب 190 كده قطعه. طب ممكن بقى نشوف الاثنين دول؟ تمام. معلش. 190 برضو حلو. 3 قطع ب 190. الشكل اللي انا شايفاه في الصوره ده لو هو نفس اللي فيه يبقى تحفه. الله. ده 100 ده الروب. حلو. تمام. المنظر بتاعه ده ما شاء الله. ده فيه بوش يا جماعه اهو. تمام. والشورت ده 190. 190 ما شاء الله. ده ب 190 يا جماعه. طيب واللي تحتيه ده برضو؟ ده 115. ده ب 115 برضو. 3 قطع روب والشورت والبادي بتاعه. ده طل. طل الزبده. الله. اللي هو نظام توب بتاعه. التوتيه ده بكام معلش يا معتز تاني؟ 115. 115. حلو قوي. الشورت بتاعه ما شاء الله. الربع. حلو قوي. ده الروب مربوط من ورا بحزام عشان حلو قوي يا معتز. ده 115 ما شاء الله. بالله عليكم لما تيجي هنا ما تجيش تقولوا ان انتوا تبع مجنى. بالله عليكم.
اي حاجه 165. اي بدله رقص ب 165. بصوا يا جماعه، عشان هينزل اكبر من كده برضه، وفي لسه نازل تاني. بصوا يا جماعه ب 165 اي بدله رقص ما شاء الله. طب الجلاليب دي بكام؟ جلاليب الزبده تبدا 140. ممكن نشوف الخضره دي كام؟ 150. 150. جلاليب الزبده عنده يا جماعه ب 150 جنيه. الصوره اهي. حلوه قوي. بصوا يا الله، حلوه قوي. دي ب 150 جنيه دي يا جماعه ما شاء الله. في حاجه بتمشي على اكتر برضه زي كده. سيدات اعلى شويه، دي 3 بس دي بيك سايز ولا ايه؟ لا عرايش. عندك بقى قمصان بيك سايز مش كده؟ طيب حلو قوي. دي 250. دي ب 250. حلوه برضه بس جميله قوي ما شاء الله. دي ب 250 جنيه يا جماعه ما شاء الله. في منها بيك سايز دي بتلبس برضه، عشان دي زبده، دي ما بتلبسش نفسها. حلو ما شاء الله. يتلبس لحد 85 90 كيلو صح كده. ديت مقاسها اكبر شويه، 170. 170 اللي هي المقاس الاكبر شويه. الزبده برضو العيون دي 200. 170 170. 170 دي 200. ب 200. 190. 190. 190 تمام. 185. 185. 190. 190. 190. 190. جنب سواريه. ايه الجنب بتاعها سواريه. الجنب بتاع سواريه. طب نشوف الله يبارك لك. شايفه هنا قطقمه حلوه قوي. يعني القطقمه دي بكام؟ دي برضو ب 45. القطقمه دي الله حلوه قوي. دي برضو ب 190. حلوه. ودي برضو ب 45. طيب بصوا يا جماعه، ده طقم كده ب 45 عجبني برضو. شو بادي مع شورت. جيب. دي جيبه 160. 160 تمام. في الطقم الرجال والحريم 425. ده كده على بعضه ب 425 تمام. طيب وبيجامه العروسه الستان عامله كام؟ ما انا هقول لك هو اسعارها 260. 260 تمام. حاجه زي كده بيجامه 330. 330 تمام. ننزل الستان زي كده برضه 260. 360. 260 حلو. في بقى زي كده 3 قطع 365. 365. 140 ستان. 140. 270. البيجامه الستان دي كام؟ 265 مش 265. 3 قطع الروب مع البنطلون مع البادي. وجنبهم رب قميص 235. 235 ما شاء الله اللهم بارك ما شاء الله. كل طبعا زي ما اتفقنا كل اللي هنا ده يا جماعه ب 45 جنيه. كل اللي هنا ب 45. كمان القطن والشراب زي كده 220 و170 و180 و190. 220 و180 و190 وكام؟ و270 و170. طب ممكن نفتح واحده منهم بس معلش ربنا يبارك. بالله عليكم لو جيتوا هنا ما تنسوش تقولوا ان انتوا تبع ام جنى. هنقول العنوان تاني، وطبعا هناخد منهم الكارت دلوقتي، هنكتب لكم كل حاجه في اول تعليق. حلوه قوي على فكره. دي بكام قول؟ دي ب 220. ب 220. دي ب 220 يا جماعه حلوه قوي. في منها ب 180 وفي منها ب 190 برضو تمام ما شاء الله. كل اللي انتوا شايفينه ده اللي احنا بنصوره ده ب 45. احنا في عماره بزرع يا جماعه قدام جراج العتبه على طول. طبعا لينك التليجرام، ارقام التليفون. شكرا يا معتز نورتنا ربنا يبارك لك. ان شاء الله كل حاجه هنصورها، كل حاجه نكتبها لكم في اول تعليق. ما تنسوش بس لما تيجوا تقولوا ان انتوا تبع ام جنى، عنده كل حاجه هتلاقوها موجوده. وعنده برده احنا قلنا صحيح ما قلناش، قلنا هناخد من هنا حاجه كده في الاخر حلقه، البسكوته بتاعت اخر حلقه اللي احنا قلنا ايه حاجه اللي هي الحاجه الغاليه شويه. 270. ده ب 270 بس ده بيك سايز. بكام ده؟ ده ب 180. ده الجيب مع اللي فوق ده ب 180. حلو قوي تمام. ده ب 180 تمام ماشي. شكرا ربنا يبارك لك يا معتز، انا متشكره ليك جدا. هناخد منه رقم التليفون زي ما قلت لكم. ولو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش تيجوا تقولوا هنا ان انتوا تبع ام جنى، وما تنسوش تعملوا لنا لايك عشان كل عروسه تتفرج على الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.